هو ايه السر اللي بيخلي الكريب بتاع المحلات بيكون مقرمش من بره وطري ولذيذ من جوه، والعجينه بتاعته بتكون ذهبيه وطعمها خطير؟ بمكونات كلها موجوده في البيت هنحضر الكريب باسهل طريقه. في الخلاط بضيف كل المكونات على بعض، كوبايه من الزبادي وعليها كوبايتين من الدقيق ومعلقه من السكر معاها معلقه من النشا وعليهم رشه ملح، واما ان انا اضيف معلقتين من الحليب الباودر ودي بتكون اختياري لكنها بتفرق جدا في الطعم واللون بتاع العجينه، وعليهم كوبايتين وربع من الحليب، ولو مش متوفر الحليب ممكن استخدم الباكت بتاع النيدو ده واضيف عليه كوبايتين وربع من الميه لان انا اوريدي مستخدمين زبادي، وبضيف معاهم بيضتين وبضرب كل المكونات دي مع بعض كويس جدا في الخلاط لغايه ما كل المكونات بتمتزج مع بعض كويس قوي. وطبعا طول ما انا بضرب في الخلاط لازم كل شويه ان انا اوقف وانزل الجناب، وبضيف معاهم مكعبين من الزبده بمعنى معلقتين او معلقتين ونص من الزبده. واهم خطوه بعملها بعد ما بضرب كل المكونات هي ان انا بصفي الميكس بتاعي كويس جدا بحيث ان اتاكد ان الخليط صافي زي ما انتم شايفينه كده وما فيهوش اي تكتلات من الدقيق. بعد كده على الاقل بريحه في التلاجة لمده ربع ساعه، لكن هنا انا كنت سايباه في التلاجة لمده 3 ساعات، واوقات بعمله من قبل بليله وبخليه في التلاجة. ونيجي لتسويه الكريب، اذا هتستخدموا العصفوره اللي بتفردوا بيها عجينه الكريب يفضل ان انا نحطها في ميه، وانا بفضل ان انا استخدمها احطها في ميه تكون سخنه او دافيه شويه بحيث انه بيسهل استخدامها على العجين. في الفيديو ده انا هستخدم الطريقه العاديه اللي بنصب فيها الكريب في الطاسه زي ما انتم شايفينه كده، وببتدي بعد كده ان انا اميل الطاسه على كل الاجناب بحيث ان هو عجينه الكريب تتفرد فيها. مهم قوي ان اقول لكم ان انا هنا بصب الكريب على الطاسه وهي بارده، وبين كل مره ببتدي ان انا اعمل فيها عجينه كريب بسيب الطاسه تهدى وتبرد شويه. وطبعا شوفوا ما شاء الله قد ايه العجينه ذهبيه وشكلها وطعمها خطير، لازم تجربوا الطريقه دي. وحتى لو انتوا اول مره هتعملوا عجينه الكريب هتطلع معاكم مظبوطه في كل مره. وطول ما احنا بنشتغل لازم نكون مغطيين العجينه كويس جدا. وطبعا بخلص كل الفطاير الكريب بتاعتي وببتدي بعد كده ان انا احشيها. وبتقدروا تتحكموا في سمك العجينه من خلال كميه الخليط اللي بتصبوه في الطاسه، ولو حابين ان هو يكون سميك بتقدروا تصبوا كميه اكتر، لكن انا بالنسبه لي بفضل العجينه اللي بتكون مش سميكه، اللي هي بتكون خفيفه كده بحيث ان الكريب لسه هيتطبق على بعضه، فبحيث ان هي ما تكونش باكل كميه عجين كبيره. وزي ما انتم شايفين بالظبط بطلع العجينه بتكون لونها ذهبي، وابتدي بعد كده بعد ما بخلص كل العجين بحطه في الطاسه، وابتدي ان انا اشغل الحراره تحت الطاسه على نار متوسطه لهاديه. انا هنا مشغلاها من 1 ل2. الحراره الهاديه مع استخدام النشا اللي استخدمناها في المكونات بتساعد ان عجينه الكريب تطلع مقرمشه جدا من بره. بعد كده ببتدي ان انا احشي الكريب بتاعي، بضيف اول حاجه طبقه من الجبنه الموتزاريلا وبسيبها لغايه ما بتسيح شويه، وبعد كده ببتدي ان انا اضيف عليها باقي المكونات بتاعه الحشو. استخدموا اي مكونات متوفره عندكم في البيت، الكريب بياخد اي حشوه بتطلع حلوه عليه. تقدروا تستخدموا العجينه دي مع حلو او حادق. انا النهارده استخدمت تشيكن ستريبس واستخدمت معاها شرايح زيتون وفلفل كنت مقطعاه شرايح وقطعه من الخيار المخلل. طبعا بتضيفوا بعد كده الصوصات اللي انتوا حابينها. استخدمت النهارده للصوصات مستردة وكاتشب ومايونيز. ضيفوا الصوصات اللي انتوا حابينها. والعجينه دي زي ما قلت لكم مناسبه قوي سواء كنتوا هتحشوها بحلو او بحادق، طعمها خطير وبتطلع معاكم مظبوطه في كل مره. بعد كده بعد ما بنلاقي ان العجينه ابتدت انها تحمر من تحت وتقرمش، بنبتدي بعد كده اننا نقفل عجينه الكريب على بعضها زي ما انتوا شايفين كده. بنقفل العجينه من تحت على شكل مثلث ونبتدي اننا نضغط عليه، بعد كده بناخد المثلث ده ونقفله على المثلث اللي بعده زي ما انتوا شايفينها كده بالظبط. وعلشان نعمل الكريب اللي على شكل الكون او الكونو اللي بيعملوه في محلات الكريب، بنبتدي اننا نضيف طبقه من الجبنه الموتزاريلا وبنخليها تسيح شويه، وبنبتدي بعد كده اننا نضيف عليها الكريب وبنوقفه زي ما انتوا شايفينه كده بالظبط لغايه ما طبقه الجبنه الموتزاريلا بتاخد كراست او تبتدي ان هي تنشف وتقرمش من تحت وتتماسك. بنبتدي بعد كده اننا نقلبها، وواضح قد ايه ان الكريب مقرمش من جوه ومن بره، وشوفوا كل الاجناب بتاعته وطعمه خطير. امشوا على كل الخطوات اللي قلناها النهارده بالظبط، ووعدكم انه هيطلع احلى من كريب المحلات. واخيرا لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير.